بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا وياكم فيديو جديد. اليوم حنسوي اول تحدي بيناتنا انا ويوسف، تحدي رهيب، تحدي جميل. اليوم حنسوي تحدي على الطماطم، تفتح طماطاية وتخلي ببطنها جبن، ونشوف منو اللي يفوز، انا لو يوسف، من يقدر يتحمل للنهاية. طبعا هاي الطماطم والجبن، وهسه حنبدي التحدي وشوفوا. طماطم. طبعا انا اول شيء. والله انا والله لا تستحون، ماكو داعي، احنا اصدقاء. نخليه. لعبت هاي نفسي. جبن ببطن الطماطم. بدي يقول اتحمل. بين طيبة. شباب، شو تقولون، اتحمل لو لا؟ تجربة طيبة. هاك يوسف الثاني. تجربة طيبة طيبة. شوفوا الهامبرجر، همبرجر طماطم وجبن. راح اذبها للكاميرا. لعبت نفسي. لك لا تاكل الجبن. جبن زايد. تعال شوف بطنها. آه. تعال علاوي، تعال اقعد بمكاني، بليز يتطوع يصير بمكاني. يلا. 1 2 3، ابدأ التحدي. طماطاية كلها كلها يوسف، لا تسوي روحك لوتي. لا تبقى منها يعني تخسر. لا حد يلقلق مصابيع اذا صار جبن، اهم شي تاكل هالطماطة. يلا يلا. شباب. حد يرد ويصور. طيبة. كلش طيب، مبينة مبينة. أخذ بعد جبن. حتى يروح طعم الطماطة. لك يوسف، لا تنقطها على فراشي. باع غسلت بجامة يوسف. يعني على لشتك زود بيها خسرت خسرت خسرت. وانسحب يوسف وينتهي ويفوز محمد صادق. اسف شباب. وصلنا وياكم لنهاية الفيديو. طبعا إذا عجبكم الفيديو حطوا like، وإذا ما عجبكم dislike، وأتمنى يعجبكم الفيديو. وطبعا دس زر subscribe، أعتذر. سمسم. يعني اشترك بالقناة أتمنى، وحط بالتعليق التحديات إذا تريدون تحدي نحطوا بس بالتحدي، وإحنا نسوي لكم إن شاء الله خدمتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم محمد صادق.